عسلامتكم يا جماعة. نطلعوا بال doublé turbot، يعني sole والمرجان، ما شاء الله. كعيبة مرجان، اللهم صل على النبي، وكعيبة turbot sole. وللحديث بقية، وكالعادة يعني إيجور يصور، فهمتني، و doublé كالعادة. أسيلو سلكوهم ونكملوا التصوير. والله ما شاء الله كعيبة يعني مستحبة، كعيبة مرجان مع يدي مستحبة كتشوفوا فيها ما شاء الله. وبالنسبة للتيربو قعد غادي، التيربو كيف كيف ما شاء الله كفيت كالعادة. نصوروا فما حاجة نصوروها كي على المباشر. والطقس تحفون، بحر تحفون، بحر ياسر تحفون برشا اليوم. وإلى اللقاء إن شاء الله في live آخر في حاجة أخرى على المباشر معناها. بالنسبة للطعم، طعم grosse بحيرة، grosse بحيرة كهو، فهمت، هذاك ال box وكهو، هذاك ربي سبحانه. bon كعبات ورقة صغار مش كبار كفيد. كعيب أخرى قبيلة مرجان، كعبتين توربو هكاكا، والحمد لله. قسم من عند ربي اليوم. وشوكو اليوم absent، ما يخدم، ماهوش موجود معايا. قبيلك جا واحد طلعني قال لي إيجور بتاع التيك توك، قلت له إيجور، جا قعد بحذايا طلع كعبة حوت، لكن مسكين شدت له في البلاصة هذيك في الحجرة، قعدنا نستنوا فيها ربع ساعة ما خرجتش لين تقطع الخيط. ما كتبش بها ربي، ما كتبهاش، كل شيء رزاق وكل شيء بالكتبة. والى اللقاء احبابي واخواتي الصيادة والناس كل اصحابي على التيك توك. وكان فما حاجة كالعادة نصوروا لكم ايش فما واش ما فماش، كيما كلمتين. إيجور معاكم، bye ciao.